السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو جديد. دونك هاد الفيديو غادي يكون خاص بواحد لابارتي ديال اللي هي تري امبورطون واللي تري يعني مهمة بزاف باش انكم تعرفوها. هاد لابارتي هي لابارتي ديال لي راسيو. دونك لي راسيو كيف ما كتعرفوا هاد لي راسيو كاين بزاف ديال لي زيتيديون كيلقاو فيهم مشكل وما كيعرفوش كيفاش يتحسبوا او لا، خصوصا ملي كيبغي يدير واحد لو كومونتير ملي كيحسب واحد لو راسيو. دونك هاد لي راسيو هما لي زانديكاتور اللي تري امبورطون كتستعملهم لي زونتربريز باش ان تعرف لا سيتوياسيون فينانسيير ديال لونتربريز، وكيستعملوهم ايضا المسؤولين ديال لي زونتربريز باش انهم يعرفوا لا سيتوياسيون دو لوز انتربريز، وايضا لي زانفيستيسور اللي كيبغيو انفيستيو في ديك لونتربريز، يعني كيحتاجوا هاد لي راسيو باش انهم تكون عندهم واحد ليماج غيال ديال ديك لونتربريز باش انهم يستثمروا فيها من خلال حساب هاد لي راسيو. دونك هاد لي راسيو نشوفوا شنو كنعنيو بهاد لي راسيو، ونشوفوا لي ديفيرون كاتيجوري اللي فيه اللي كاينه في هاد لي راسيو، نشوفوا كيفاش كيتحسبوا، نشوفوا لي كومونتير ديالهم اللي هما يعني لو كومونتير يعني في هاد لي راسيو غيكون غير خصك تعرف يعني كيفاش تكومونتي واحد لو راسيو حسبتيه باش لان لاناليز فينانسيير هي واحد الموديل اللي كتبغي الفهم وكتبغي التحليل. يعني لاناليز يعني خاصك تحلل واحد لاناليز واحد لونتربريز باش انك تعرف في الاخر تعرف لا سيتوياسيون فينانسيير ديالها. الوغ نبداو بلي راسيو. شنو كنعنيو بهم؟ قلنا لي راسيو سون دي زانديكاتور اوتيل بور لاناليز فينانسيير، يعني واحد لي زانديكاتور اللي مهمين بزاف اللي كنستعملوهم في لاناليز فينانسيير. L'indicateur ou le ratio est un rapport entre deux valeurs. Deux valeurs. يعني ما بين جوج ديال القيم qui permet de synthétiser et détecter les forces et les faiblesses de la situation d'une entreprise, de la situation financière d'une entreprise. يعني les ratios هما واحد الرابور، يعني واحد رابور ما بين جوج ديال القيم. مثلا كنحسبوا مثلا ناخذ واحد ليكزامبل، مثلا ريزولتا نيت سيغ الكابيتال بروبر، يعني هذا ايتان رابور ايتان راسيو، وهذا الراسيو كي بيرمي دو باش نحلو باش يعطينا واحد السيتوياسيون اولا واحد نعرفوا واحد لا سونتي فينانسيير ديال لونتربريز. لي راسيو regroupe exprime en généralement exprime en pourcentage ou en jour. يعني لي راسيو كاين يعني غالبا كتحسبوا بلي بورسنتاج او لا لي جور، مثلا لي دوتاسيون دو ستوك او لا لي كريونس او لا لي فورنيسور اكسيتيرا. دونك مثلا لي ستوك كنحسبوهم بلي جور، وفي لي راسيو الاخرين كنحسبوهم بالبورسنتاج. كيف ما كتشوفوا هنا عندنا 3 غروند كاتيجوري ديال لي راسيو. Les ratios sont regroupés en 3 catégories. Quel est les ratios d'analyse de l'équilibre financier, quel est les ratios d'analyse de la rentabilité, quel est les ratios d'analyse de la liquidité. Donc à les 3 catégories des ratios. Donc fait la partie fait la vidéo à l'analyse de la liquidité ou les ratios d'analyse de la liquidité. Au vidéo الجاية إن شاء الله نشوفوا les autres ratios إن شاء الله. دونك نبداو بلي راسيو دو لا ليكيديتي ونشوفوا كيفاش كيتحسبوا، نشوفوا شنو كنعنيو بهم، ونشوفوا لي زانتربريتاسيون اللي كيكونوا في هاد كاتيجوري. الوغ نبداو بلي راسيو ديال لا ليكيديتي. اول حاجه نشوفوها هي شنو كنعنيو بلي راسيو دو ليكيديتي. يعني لي راسيو دو ليكيديتي mesure la capacité de l'entreprise à rembourser ses dettes à court terme. يعني لو راسيو ديال الليكيديتي كيمكن لونتربريز انها تشوف واش عندها ديك القدره الماليه باش انها تغمبورسي او لا ترد لي ديت ا كور تيرم، يعني ديال الكور ديال لي ديت ديال باسيف سيركولون، غالبا كنلقاو فورنيسور. الوغ هذا هو المعنى ديال لا ليكيديتي. il s'agit essentiellement de 3 ratios. يعني في هذا لو راسيو دو ليكيديتي كنلقاو 3 تيب ديال لي راسيو. كاين لي راسيو دو ليكيديتي جينيرال، لي راسيو دو ليكيديتي ريدويت، et لي راسيو دو ليكيديتي immédiate. دونك نبداو البارتي الاولى. لي راسيو دو ليكيديتي جينيرال il se calcule par division de l'actif circulant sur le passif circulant. كنحسبوا
لو راسيو دو ليكيديتي جينيرال عن طريق كنديرو يعني لاكتيف سيركيلون كيف ما كتعرفوا فيه الكريونز، فيه الستوك، فيه وكنزيدو عليها تريزوري، وكنقسموه على ديت اكور تيرم، لي ديت اكور تيرم. دونك ستوك بلس كريونز بلس تريزوري مقسومه على ديت اكور تيرم. نشوفوا الاهميه ديال هاد لو راسيو. Donc ce ratio permet de savoir si une entreprise est capable d'assumer ou pas ses dettes à court terme. يعني كنشوفوا من خلاله ملي كنحسبوا هاد لو راسيو كنشوفوا من خلاله واش هاد لونتربريز قادره انها تغمبورسي لي ديت ديالها à court terme. Ce ratio doit toujours être supérieur à 1. يعني هاد الراسيو هذا ملي كنحسبوه خاصنا نلقاو واحد لا فالور اللي هي supérieur à 1. قال لك plus est élevé plus l'entreprise est capable de faire face à ses dettes à court terme et de développer ses activités grandes. يعني كل ما كانت ديك لا فالور كبر من واحد، كل ما كانت ديك لا فالور ديال داك لو راسيو كبر من واحد، كل ما كانت لونتربريز قادره انها تواجه لي وتخلص لي ديت ا كور تيرم، وانها تطور من لي زاكتيفيتي ديال لونتربريز. و ان راسيو inférieur à 1 signifie que le fonds de roulement est négatif. يعني ملي كنلقاو واحد لا فالور اي نيجاتيف او لا inférieur à 1 يعني هذاك يعني ان واحد الفون دو رولمون ديال اللي حسبناه من قبل هو فون دو رولمون نيجاتيف. دونك كنظن مفهوم هاد لو بروميير بارتي. عفوا. دونك ندوزو لا دوزيام بارتي. يعني يمكن لكم ديروا بوز لا فيديو تكتبوا هاد لي زانفورماسيون هادو لي زانفورماسيون تري امبورطون لو خاصكم تحفظوهم وتفهموهم. دونك لي راسيو دو ليكيديتي ريدويت. شنو كنديرو بلو راسيو دو ليكيديتي ريدويت؟ سي ان انديكاتور بلو ليكيد. يعني قلنا ان لاكتيف يعني كتمشي على حساب المبدا ديال ليكيديتي، يعني كنكلاسيو من موان ليكيد حتى لبلوس ليكيد. يعني في هاد الراسيو دو ليكيديتي ريدويت يعني كنحيدو ستوك. الا كنحيدو ستوك حيت قلنا ستوك كيكون فيه واحد مرة كيكون بلو ليكيد مرة كيكون موان ليكيد. دونك كنحيدو ستوك كتبقى عندنا لي كريونز اي لا تريزوري. دونك هادو هما لي بلو ليكيد. دونك حيت كنمشيو على مبدا ديال بلو موان ليكيد تا كنوصلو بلو ليكيد. Donc stocks sont retirés. كيف ما قلت لكم stocks sont retirés dans ce ratio car leur liquidité peut être incertaine. Donc هادشي اللي قلت لكم من قبل. Il se calcule par division de l'actif circulant moins stock. Donc قلنا كنحيدو stock من l'actif circulant وكنزيدو على التريزوري وكنقسمو على الديت à court terme. Les dettes à court terme. Donc هنايا liquidité réduite créance plus trésorerie sur dette à court terme. Donc هذا هو liquidité réduite. Une entreprise dont le ratio inférieur à 1 se trouvera en difficulté si ses créances demandent à être payées sans attendre ou là sans retard. Donc كنظن جملة مفهومة على الجميع. عفوا. يعني لونتربريز ملي كيكون عندها واحد لو راسيو انفيريور 1 يعني كنلقاو هاد لونتربريز انها في واحد الحاله يعني حرجه من حيث الليكيديتي، وخصوصا في حاله ما اذا كان لي كريونس او لا لي كليون يعني كيبيو لي كريونس ديالهم بلا ما نتسناو واحد المده. دونك ندوزو لا بارتي 3 او لا لو راسيو نيميرو 3 لو راسيو دو ليكيديتي immédiate. C'est un indicateur plus liquide. يعني هذا الانديكاتور هذا كنلقاو فيه فقط لا تريزوري. لا تريزوري كيف ما كتعرفوا ان التريزوري هي واحد انديكاتور او لا واحد ليمون تري بلو ليكيد لانه كيتكون من لا بنك اي لا كيس. Il se calcule par division de la trésorerie sur les dettes à court terme. يعني كنشوفوا بعباره اخرى كنشوفوا لي ديسپونيبيليتي الفلوس اللي كاينين في التريزوري واش قادرين انهم يخلصوا لنا مثلا لي ديت à court terme. Donc ce ratio d'or dialo permet de savoir si la disponibilité de l'entreprise suffit pour régler les dettes à court terme. Donc هادشي اللي قلت لكم من قبل دابا. دونك هادو هما لي 3 بارتي اللي كاينين في ليكيديتي في لي راسيو دو ليكيديتي. شفنا بدينا بلي راسيو بلا بارتي الاولى ديال لي راسيو دو ليكيديتي. نشوفوا هاد الجمله الاخرى. ان راسيو دو ليكيديتي جينيرال supérieur à 1
équivalent à savoir un fonds de roulement financier positif. دونك هادشي اللي قلت لكم. دونك كان هذا الفيديو ديالنا الاول على لا بارتي ديال لي راسيو. قلنا كاينين 3 بارتي ديال لي راسيو. دونك في هاد البارتي شفنا لا كاتيجوري الاولى ديال لي راسيو اللي هو لو راسيو دو ليكيديتي. كنتمنى تفهموا هاد لا بارتي هادي، وفي لي فيديو تجي ان شاء الله غادي نكملوا لي دو كاتيجوري اللي باقيين ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.